شايفين حبات كده من المكرونات، كل كيس فيه شوية شوية كده من الرز، شوية من الشعرية، شوية عدس، حاجات بسيطة جدا لكن عملت لي أكلة كشري. عايزة أقول لكم طبعا كلنا عارفين الكشري دلوقتي أسعاره بره عاملة ازاي. يلا بينا نعمله كده بطريقة بسيطة وسهلة ومش هتاخد وقت، وفي نص ساعة تعملي أحلى طبق كشري ممكن تدوقيه في حياتك. هنا كده اول حاجة بعملها بجيب البصل، 3 بصلات كده متوسطين، بقطعهم طبعا حلقات رفيعة كده علشان نعمل التقلية. للناس اللي بتحب التقلية بجد انا بحبها جدا ومن عشاق التقلية. حاولت ان انا اقطعها كده بالمقشرة لكن معرفتش، فرجعت للطبيعة بتاعتنا الاساسية اللي هو ان انتي تقطعيها بالسكينة. عندي المبشرة بتاعت الشيبسي برضو بعملها ساعات بيها بتطلع حلوة قوي، لكن انا يعني كنت عايزة اختصر ما اعملش مواعين كتير. بتاخدي طبعا الجزء الاولاني بتاع البصلة وبتحطيه في الكبة، هنحتاجه هقولك بعدين. والحلقات اللي هي السليمة دي بتعمليها كده وتحطش عليها شوية ملح علشان مش عايزة فتافيت صغيرة تبقى تتحروق في اخر يعني وانا بقليها. حطيت عليها شوية من الملح وهحط عليها شوية من النشا. محدش يحط دقيق يا بنات، حطوا النشا. النشا ممتازة ممتازة في القرمشة، وكمان مش بتتحرق في الزيت وبتبقى بتخلي الزيت نظيف. هنا كده حطيت غلفت طبعا الحلقات بتاعة البصل بالنشا والملح. وعندي هنا بقى حلة كده حطيت فيها شوية من الزيت وهستنى لما الزيت يسخن. طبعا كلنا عارفين الكشري بره بقى سعره عالي جدا جدا، فبشوية حاجات بسيطة، شويات من المكرونة وشويات من الرز والعدس والحاجات دي كلها تقدري تعملي كمية كبيرة جدا بسعر طبعا قليل عن اللي احنا بنشتريه من بره. هنا كده انا حطيت البصل، شايفين الزيت؟ انا عايزه اوريلكم الزيت بعد ما البصلايه هتتحمر وتاخد اللون الجميل والقرمشه الجميله، هيفضل برضو الزيت بتاعي نظيف. زي ما قلت لكم استخدموا النشا بلاش الدقيق. شايفين؟ بصوا لون الزيت عامل ازاي. ف زي ما بقول لكم كده شيلوا هنشيل طبعا البصلة المتحمرة كده، هصفيها بمصفى سلك وهحطها على ورق مناديل او على المناديل او قصدي على الاطباق، طبق السيرفيز عادي خالص، مش هيبقى فيها زيت خالص، مش بيشرب زيت. النشا مش بيخليه يشرب زيت وبيخليه مقرمش ومحتفظ بالقرمشة بتاعته. هسمعكم صوت القرمشة في اخر الفيديو بعد ما نكون خلصنا كله. قعد طبعا مدة بتاع نص ساعة او اكتر ومازال لسه مقرمش لاخر طبق اكلناه بألف هنا وشفا. كانت القرمشة بتاعت التقلية موجودة. هنا كده بصوا شايفين الزيت برضو نضيف ازاي. عندي بقى هنا الصفاية الصغننة السلك دي تحفة تحفة، لو انتوا شفتوها في اي مكان اوعوا تترددوا ان انتوا تاخدوها، بنضف بيها الزيت وبتبقى حلوة قوي. لميت كل بقى الفرافيت الصغننة دي اللي اتبقت وشلتها كده بالصفاية، وهبتدي اجيب الشعرية بتاعتي وهبتدي ان انا احمرها في الزيت. شايفين الزيت مش مفهوش اي شوائب خالص، علشان كده هيخلي الشعرية بتاعتي لونها ذهبي وجميل، ما فيهاش اي حروقة ولا لون الكشري يغمق ولا اي حاجة من دي هتحصل. فبصوا كده شايفين اللون عامل ازاي، لون ذهبي كده جميل. تبتدي بقى تسيبيه طول ما انت واقفه بتقلبي علشان يبقى اللون كله واحد. عندي هنا بقى العدس المغسول ومنقوع حوالي نص ساعة كده او اقل. يعني هو العدس اليومين دول طبعا انا بجيب اللي هو السريع او النظيف، بياخدش طبعا سوا جامد، باخده كده اشوحه مع الشعرية بعد ما حمرناها، وبضيف شوية من البصل. فاكرين البصل اللي قلتلكوا بناخد اللي هي اول الراس بتاعت البصلاية كده وكنت بشيلها في الكبة. فرمتهم واخدت منهم جزء حطيته على العدس وعلى الشعرية ومع شوية ملح واشوح كده. اول ما اشم ريحة البصلة، انا مش عايزة البصلة تغمق ولا لونها يغير، اول ما بس تشمي ريحتها كده تبتدي بقى تحطي المية بتاعتك وتسيبي
العدس ياخد غلوتين كده، وبعد ما يبتدي يدخل كده في السوا، مش عايزينه سوا كامل، خلاص بصوا شايفين اتشرب ومفيش ميه خلاص اهي، والشعريه ابتدت تستوي والعدس كمان داخل في السوا. هنزل بالرز بتاعي اللي هو مغسول برضو، وكمان هجيب بقى حبات المكرونة كده، ولا هسلق بقى ولا اي حاجة، هنزلها كده زي ما هي يعني نية خالص. هحط المكرونة بقى صغيرة، المكرونة الاسباجيتي، وتكسريها كده، وتضيفي بقى المية بتاعة المكرونة وبتاعة الرز، تكون مية من الكتل، مية مغلية جدا يعني درجة غليان 100%. ليه بقى هنحط المية مغلية؟ علشان المكرونة ما تتعجنش معايا. طبعا عارفين ان المكرونة لازم تكون، عشان تضيفيها لازم تكون المية سخنة، فاحنا طبعا مش هنسلقها، حطيناها كده سليمة وحطينا عليها المية السخنة. نقلت اول ما اتشرب اتنقلت ايه على العين الصغيرة، وحطيت الشياطة. نعمل بقى مع بعض الصلصة. هنا بنعتمد على الصلصة، لو عايزة صلصة زي اللي بتشميها عند بتاع الكشري اعملي اللي هقولك عليه. بصي عندك 3 4 فصوص توم كده كبار، بتدقيهم وبتحطيهم في شوية الزيت، وتبتدي تحمريهم كده لما يبقى برضه لونهم ذهبي. بتاخدي بصي بقى، انا خدت معلقة بصل صغيرة، الباقي اللي احنا كنا فرمينه، معلقة صغيرة ما تكتريش، علشان الصلصة او الدقة بتاعة الكشري بتعتمد على التوم مش على البصل. حطيتها كده يا دوبك تشويحة بسيطة جدا، برضو يا دوبك الريحة تطلع، مش عايزة لون البصل اتغير، انا هو اللون اللي عندي لون الثوم. وحطيت الكمون وحطيت شوية من الخل، ريحة تحفة. الدنيا اتقلبت من ريحة الصلصة كأني محل كشري فتح في العمارة. وضفت بقى، هتحطي الصلصة بتاعتك، هتحطي الطماطم اللي انتي مفرزاها، او طماطم فريش انتي ضرباها في الخلاط. كل ده بتضيفيه بعد ما بتشوحي التومة بالبصلة بالثوم، قصدي بالكمون. معلش انا بس بتلخبط شوية لما باجي اتكلم في الفيديو. وبعدين بتحطي بقى الملح، وحطيت كمان عصرة ليمون، انا عملت 2 في 1. تقدري تعملي دقة الكشري نفس الخطوات بالظبط بتاعة الصلصة، ما عدا الطماطم. هتعملي كل ده برضو على النار. شايفين الكشري بتاعنا استوى اهو ومفلفل، والمكرونة مفرفطة اهي، والرز وكل حاجة مستقلة بذاتها، مفيش اي حاجة معجنة، وشكله استوى وجميل جدا. انا سبت المقطع اللي فات ما اتكلمتش عشان تسمعي صوت القرمشه بتاعه التقليه، زي ما قلتلك لاخر وقت هي لسه مقرمشه. بس كده ادي الفيديو بتاعنا اتعمل في نص ساعه، ما اخدش وقت. بتمنى ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه ولو حاجه بسيطه. ولو انتي جديده في القناه واول مره بتشوفي القناه، بتمنى تشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. وعايزه اقول لكم انا القناه دي بقالي فتره مش بنزل عليها فيديوهات، بتمنى ان هي ترجع تشتغل تاني، وانا بجرب بالفيديو ده الصراحه، لاني انا بقالي فتره مش مشغلاها خالص، لظروف حصلت لي كده، قعدت فتره طويله فيما يقرب من سنه ما بنزلش عليها فيديوهات، وكمان الارباح بتاعتها اتوقفت والحساب اتقفل. فانا بعمل الفيديو ده تجربة، ويا رب ان شاء الله تشتغل ويرجع تاني، واشوفكم على خير في فيديو جديد، ومع السلامة.